السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير في الأوان، لا أسلم منكم، مرحبا يسوان. كومونسي إن شاء الله بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن شاء الله بعد خماك فيني عنان كان لي فيديو فين عنان يعني دايما بالمحيط يعني الأسري ندور فين عنان تواشلت. على كل حال خدمت كي تعلم لي فيديو يوث الحصة كان سمي سخام لهنا العمر بخامنا وكيسل هنا دومن، ولكن 5 دقائق وزميل غرض في الصباح تفكر لي ديطاي يعني في كلش 5 دقائق 6 دقائق ناخرة وتسنيد كري سقسيين فين يعني نيد خدمة وغير يعني فكر لي فيديو إن شاء الله كمتية نفصل شي طوح نفك شي طوح الوقت هكاي باشو غادي نسفهم كرا الأمور علّانا إن شاء الله غنفع نسكتو درت الله إن شاء الله. أما دويدي لان يعني تدون المستقبل يعني الزوجن غي ثروالنا غي نكون يسيما يعني وين إلا ساعة خام فكرة لي فيديو كان كيف فين عنان مثلا الخطوبة الخطوبية والسنيد كريس قصين مثلا هضراد في قمات كان لي فيديو في الخطوبية، ولكن لان كان العباد وتفهمنا المح المقصود شي بغا دينير ونعرض باللي ماشي كسناث ثلاثة لي فيديو تيتي طوحين وكيا نزمر هاد نسفهم المعاني تيم قرانين خاطر الزواج غاسمه نهضر فلاس ما نهضر، ولكن مقر شغلي مليح ولهذا سبحان الله ما نهضر هكا باغ اكزومبل نكومونسي هكا في الخطوبية وبعد نسفهم هكا الأمور هكايا خاص نخدم هكا هكايا ساعة مرجوعة كشي طوح، ولكن قبلاش إلا قد نفهميو في الحاجة بلي الزواج مقر شغل مليح زعما يخميونا كيرو بروجي نختي ديال كان ديك دونيت يعني غادي يخدم كيرو بروجي هكا مثلا غادي يخدم العبد ذي فنون غادي يخدم ساعة غادي يخدم الوزين مثلا هكذا ماشي بين عشية وضحاها غاس يسعد ري من هكذا ماشي غير وسدي كي كدي فنون يكبا غادي يخدم كنيكبا واحد سكن قرويس، ولكن إلا سبحان الله الأمور إلا قاس ليتود إلا قاس يعني يحوس في مسنون يحوس في القاع يقلهان يقلقان سبحان الله هذا الشيء يخدم بمكاني مصح القاعني ذاش قلق ندي دريمن يعني سبحان الله ذي شاور شحال العباد دي عندي في شحال يعني من العباد دي اوكي سبحان الله. وهي ذا بروجي يعني بروجينا كي قلنا من الناحية المادية، فما بالك الزواج داين عنا العبد داين عنا تواشلت داين عنا نخام داين عنا المستقبل المجتمع داين عنا ثمورث داين عنا الأمة وإذا العباد سبحان الله سيد عبد الله وحده من بعد كذا يقول السمطوط ومن بعد يقول السدرية يعني الحاجة اللي ماشي دا قصر سبحان الله. ولهذا وليش البروجي كي تقعر نقدونيت مقارن مليح أكام زواج وي ذا بروجي مقارن مليح زواج يعار من كاينين يسهل سيكوا يلعب زي السينارة زواج ماشي داين يسهلن ماشي داين عدان كي خدمي سقتي كيعجبني راكني كيعجب، لكن خدمة كنكون كوش نخدمي طابي بريكا وباقلا نحصل طيقارة سبحان الله العظيم. ونشتي ماشي الخوفان نسيقو العباد هكذا غاث نسكوكري هكذا، ولكن دي شوف غادي بلي الزواجي إلا قمنا نخدميت إن شاء الله إلا قد ينجح غادي ينجح ماشي ابي بريكان وفي غد كان كيكا راح خضبد يعني ويدي لي كي اللي وين يديو سندا من زون غميك وين يدينا كان راح ديريكت كان ويد وتقلب وتحويس ومن بعد خمطه مغرا خاطر الزواج ماشي دائما قاريتي الزواج ماشي ذا السنس مغرا الزواج ماشي ذا الكاطونات خدم ذاك الزواج ماشي ذاك السومنيا غادي معرضنا ديالنا كان دياس وسان ديونواس ومن بعد روحنا كيدجن وحدك، وانما الزواج تمعيش نيا تيديرتنا تيدير ذاك نتمطوط نيا نتمطوط راهي ديالنا كدوار نيا سبحان الله ما تيدير مكان الواحد ماشي شهرين سمانة سنات نعسكو عامين هيد البدا العبد يعيش يعني تودرتيس سبحان الله كي تودرتيك العبد تودرتيك مرة الدوي ذو خاميك العبد وشاف عشت الحياتيك مرة العبد شو راه بلوضة خاميك شو
سبحان الله سوا شو راه يعني 9 مرة المستقبل صعب من المسؤولية في لسن، ولا الأمور ماشي الأمور كيك سهلين سبحان الله العظيم. ولاش البناء ولاش البني هاك يقول نقدوني كان بناء الأسرة وعار مليح مليح القرار هذين سهل، ولكن القرايه المسنيس الفهامه ماني سينا كل الامور ان شاء الله هادي سهل سهل باذن الله تعالى. خاطر تورا نكونو دقيمه راه ثينا نزيك زيك كني قارنا كني منظرة يا ربي الزهريك وكسن شو قشيش العباد يروح هذا الزهر قشيش سبحان الله. ومن بعد كتديفلوبي شويه الحاله غاس ما كاين واش تيخول فوق يخول في يعني لا لوجيك يخول في الشرع يخول في كلش. نيغ مثلا سبحان الله نيغ مثلا تديفلوبا كشيطو هذا واحد الزركان ومن بعد مثلا عجباس كديروه يعني ما كان تاع لا فوتو تاع الصوره كان ومن بعد الاخلاقيس من بعد الكارثه والله كارثه. ولكن تورق كي ديفلوبي العلم سبحان الله يعني ديفلوبي لك علم النفس العلم الاجتماعي ازقل مقرن وكيت يسد قدين يسد الشرعية يسد سبحان الله يوافق يعني الشرع. اما دي مسنون يعني سبحان الله دقلنا ما دي مسنون النظم سي بور سا يعني الجواج الا قسم فيك القيمات اي ثماثين والله الا قسم فيك القيمات مقرن مليح مليح ماشي وني عدان كان ذي جوج ماشي كنين عدا كنين بغا كان نزوج غير كاين وفا كان نزوج سبحان الله كري الا نتكس الزلق زواج نساك يعني نخدم يعني الاهتمام مقرن يعني سبحان الله نصح راسي مليح مليح يمكن نختار لاصال العاليه مثلا قلسوم قوم كان العالي مثلا يمكن نختار عجمي العالي ما يتواوكسو ميسني خاطير نروح مثلا غوني غادي نخمر الكاطون هوني يقفزن مليح تنحشى مرق الكاطونية مثلا واحد ما اسمه داود الخضراء الا قام واحد ناوي الخضراء الا انا بريمير شوا سبحان الله لقشي السليتي الا قد ناوي الحاجه الا انا تتزر مدنا كنكون مدن كان واش نطلع ناس نخمم لابارو راس نخمويهين ناس نخدمويهين سبحان الله الامور يمكن نتسكس نزال مقارن مليح مليح سبحان الله كل صغيرة وكبيرة الأمور يروح بصح الصحة وكيث نرد فريف ولا شي تاكل كزيست راه كويس ونحوس راه ميك نتهنيك خامونا ونحوس راه ميك سبحان الله ما دياوي وقشيشية ثقشيشتايا ما دسو خامس نعم راه نبدا الدوكن الوحيد أمك راه بنونا خام يصحان في الساس يونعن سبحان الله أمك راه ديلين يعني يرقزنايا أمك هذه اللي ندير قزنو زكا ذي باباتني صلحن يكتواه هي نمك أضرب بين الجيل صلحن أمك هذه اللي نسيتي ماتين يقول من يونعن باللي نصحتي ماتين أضرب بين الجيل وزكا الأمور يمكن يونس نسكر لك الأهمية بالك ونسيناك ونطلع لك ونتحوس عليك في اللاسة كويت نسدوي كويت الصح بزواج الصح كون جات قريف سبحان الله العظيم هاك السومة دي فاك الكاطون فاك لاصالة الضفاض في اللاسين في قيونا ضروحن كوش هذا روح سبحان الله كوش هذي فاك اش هادي قيمن تلقية مني كان صحني كان هادي قيمن ورقازنا تمطوطني وين اللان ذا الباجاج السز داخل نسن داش هذا ما كان هادي قيمن زيدين يعني لان يعني ذي الاخلاق نسن التربيه نسن وين هادي بني يا ربي ومن بعد دمزكنا وتمزكينا خاطر زوجنا بيبري عشنا بيبري ومن بعد سبحان الله نطلع يعني ومن بعد تصور الحال واش تصور. ولهذا الشيء نبغى نكون نبغى نخدم تأهيل للأزواج أما ذا رقزنا ما ذا يعني ذا الإناث ناخذ الذكور ناخذ الوشو ناخذ التقشيشين نبغى هكا أما لي فيديو أما الدورات العلمية سبحان الله باش نفورمي يعني العباد إلا الصح الزواج ذا السعادة الزواج إلا الصح يسعى يعني يسعى الشهر يسعى الزواج نصح خاطر زواجي ماشي دو سني من الزكاة نسمغرا ناخذ الشهر من زوقان الشهر العسل سبحان الله ومن بعد يقول الشهر من بعد شهر من زوقان الشهر العسل يعني الشهر تممت ومن بعد الزفير من شهرنا كيف تقول ندير شهور السنين القدر انا كنا عليه خاطيه سبحان الله ويفنتو دارت معاك ان شاء الله تنساعد ديك العسل تنساعد ديك تممت تنساعد ديك تزط بصح ما الا رصاني ضرنا في الصح ما الا ترصان القاعه اني فاش راه نبنا كني نصح ونبنا راه فرملنا في القاعه تسخن يعني نبنا كني كنت وين نعتسفك الجهد الناضي يدري من الناض كلشي الناض ومن بعد خمك كذا يسخ دقائق غادي يروح كلشي سبحان الله العظيم.
نزرى يعني كري خامن سبحان الله تروح نفلسس وكنا يعني تمس براين تجان دريك في أبسط الأمور. أتفه الأسباب وكي تسنفرين الخالد، أتفه الأسباب. بعد فضمت تقدر أرجازي تقدر تمتظر وش تتوأهلنا لا يونس هذيك الشرق يونس هذيك الغرب، ومن بعد مية كارن كل يوم عقليات، كل يوم عادات، كل يوم طبيعات، كل يوم ومن بعد كل يوم دي جبد ختماس تمتظر إلا قايت تتبع كارجاز إلا قايت تتبع ذنك. ومن بعد سبحان الله يتسلد المد والجزر يعني يتسلد سبحان الله ايش يتسلد، ومن بعد يتسلد المشكل، يتسلد المشكل ده مقارن والله المستعان. ولهذه الأمور هي إلا قثني السن لقاني السن أمور خاطر الزواج الندم ماشي دا قصر، زواج الأمر إلى المقدس، زواج مقدس. ربي سبحانه في كيس القيمة مقارنة بجميع الشرائع السماوية في كنسي زواج زال مقارن مليح. سبحان الله. ربي سبحانه كيس اسمي زواج اسمه الميثاق الغليظ، الميثاق الغليظ. سبحان الله ماشي الحاجة البسيطة كان كي ويذ العهد ربي سبحانه ويعد العهد المعاهد في كذا المعاهد يا ربي سبحانه وتعالى. سبحان الله. وهذه قرض عليه الصلاة والسلام قرض حذر ثمانون يعني كثاني يعني زواج يتسحلم تيقول زواج واش كتاب الله سوى ربي سبحانه. ولهذا ماشي دا قصرت الحاجة إلا نتوعر مليح، الحاجة إلا مقدسة ماشي بين عشية وضحاها كان سدرم كلش نصرح كلش. سبحان الله العظيم. ولهذا العبد هذه حذر منيس نقول أمورية. ولهذا المنطلق البداية أوكيث نسال نبدو باش نكشم يعني مخامية نتهني الزيكس نكشم الزواجية باش نيلي الزواجي لان ذا الفرح هذيك ملكن الفرح بإذن الله تعالى إلى قس الأسس إلى قس الصحان مليح والباحثين تعمقا مليح بالأمور. أما كاع علم النفس كاع علم الاجتماع. سبحان الله العظيم. ولهذا يشتهي والله يستمسني تمسني ماشي ذا قصر ما يناون تقرا ماشي قري وكثير تقرا. الحمد لله كمستشار أسري وباحث في شؤون الأسرة والعلاقات الزوجية خدمة ميم لي ريشيرش فانشتهي. الحمد لله ماشي لاني نسنزيك القيمة كنا نتديكوفري ديك الحوايج زي نكيت يا سبحان الله العظيم. يعني نخدم الغلطات تيم قرانين زواجنا. ولهذا موال الجيل يدي سدونا كايم وغلطنا راني وتعودنا ري الغلطات يخدمني منزع. سبحان الله العظيم. خاطر إيمنزا الوقت نسن العقلية نسن سموسني نسن دان داكني دان لكوني ثورة نتغامي على اختي نزيك خاطر تتبدل الدنيا لا التكنولوجيا الحالة. سبحان الله ماشي كيف وكيت ماشي كيف العوايد ماشي كيف الطبيعة ماشي كيف العقلية ماشي كيف الحالات. ولهذا ولاد نكوني لقا نبدل ونشتيس العلم ستموسني والله تموسني كلشي تموسني وكيت الصح. سبحان الله العظيم. ولهذا ميم أركاز تمطوط أمك أركاز هادي جبد تمطوط يصغر غرس المزقن السحبي السقداري تموسني لا نسن مهارات سبيسيال لي كومبيتونس سبيسيال باش نتيسينيون باش امك غادي يخدم الشريك الحياة نداكاس تدي جبد تمطوط كيف. سبحان الله العظيم. بالأمور ما نسنيتنس يعني نخدم مثلا دورات فانشتا سبيسيال نروح نحضر الدورات إما الحضرانك يعني ذوي الزوجي ويدي قبل مثلا الزوجة غروح هذه السنة غمك راه خطبة غمك راه الزوجة غمك راه وهن غمك راه عيشة غمك الأمور هاي كويس عالم باللي تسقربنت المدة وكسنت ماشي ذكرى كويس يستنان قفريدين جواج وتعيش تودر تزديق خاطر سبحان الله ماشي ذكرى كل عبادة ذكرى قالوا كان ويغا كي زعما ماشي كيتنويغ يعني نتا ذاك قال ماشي كيتنويغ زيغ ندمغ يقوغ نتايا وقبل تسبيني الملايك ولا تقولي كذا وكذا. سبحان الله العظيم. ويا باش نكتشم راه كثية ونتوقع راه كثية هذه السينة عمك راه دختيرة أما إوا ركازة ما تمطوط يعني ما يوقشيش ما تقشيش كيف ولاش الفرق كيف كما تهضر يعني وتسمي غير هو ركازني وتسمي غير تمطوط وإنما كيف ما تهضر في الحاجة يغدي يجمعنا كويس خاطر ركاز واحد سوي زمير هذه بنا خام تمطوط واحد سدغان وزميرات تخدم خام المحال إلا قل ما ندوكل سبحان الله العظيم. ومن بعد ما إلا مزقن الأزواج عايش نتو دارت الزديقن أوتوماتيك الدراري أنا ديكارنا كده ديكارت الزديق في دارنك. سبحان الله العظيم. ولهذا كون نبغى يعني لي فيديو دي سدونا كويس إن شاء الله الهضرة في الأمور هي ونيك بعنا دي السقسية ساعة كانوا السقسية
نغي ساعة كلا المشكل نغي ساعة كلا الحاجة تحيريتنا كلا الأمور هي هادي الشيء عاد يكتب ان شاء الله ميساج هكذا عاسو ريبوندي على باغ اكزومبل اما الفيسبوك اليوتيوب نعم مثلا هادي شي قالك ميسنجر مثلا جاوب على دينا هادي جاوب هكا قويه شي عاد مثلا تجاوب على بصح هادي جاوب هكا لي فيديو غير باش العامه هاكا تستنفع ماشي اللعب زني كان هذه السنفع ولكن العامه هاكا تستنفع يسير مثلا نسقسي كذا وكذا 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 وتصدر غير اسم اللعب زني فوالا تصدر اسم اللعب خاطر ماشي ذي لعب تسمى ونتصدر اللي يسمعوني ولكن كنا بدنا ندير سقسيني سقسي لي سقسي باغ اكزومبل إن كذا وكذا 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 سقسي هي غادي تجاوب فلاس باش العامة هاكا ان شاء الله تستفيدي قل امرني باش نعيش ان شاء الله تقدر تزدين اما وكيس قالكني ورقه مي ثمطوط اما وين الا الحياه الزوجيه يعني كتيلي اما قبل يبغى يزوج سبحان الله كان الاعاقه كي يسعق الامور من الزواج الا وادي طرح السؤال ان شاء الله نحاول الاجابه باذن الله سبحانه وتعالى. ولهذا المنطلق الزواج نخدم قر مليح مليح شغليس هو امر مقدس حاجه كلا نقرص مليح القيمه ينصار ربي سبحانه ماشي ذي حاجه تطيح سبحان الله مقرث المعناس وسعة القيماس أدناف إلى قسم كزا المقارن مليح مليح يعني مثلا ليك العباد مثلا خاطر يمكن يزيك تسورة ماشي كيف كيف لا بلوبار يعني الأكثر يزيك مثلا دي مولاني دي خطباني داريا هكا تسمى حنا دي حوسن دي قلبن تقشيش تسني لاقني ميثسن مكي تلاق الصيفين مكي تلاق وين مكي تلاق وين انت فهمي تقلاقن وين هذا روحن الموفن ثاني قلاقن هذا يروحوا من بعض تسدي زار هكي يزوجن سبحان الله زيكو قبلو كيث الما يمكن سقانا كذا ما يوض كان واسن سمارا هذا الزر يعلم لا شوز انا من زوجك دقيق تدرت الفلانين الفلاني ما يقلع مرتي زارتك الحياتيس هذا رحنا استداوين هذا دو تسليت الضوضاء وخام الما يزرت كان خامس واش هي الخطا الفادح من القران مليح مليح كنا تنقبل على واش هي يعني المنكر من القران اما من الناحيه الشرعيه يعني من الناحيه كلش مستحيل ناخذ الحاجه النظام مثلا دارني كيف اقشيش هذا الشرط اقشيش مثلا يدعم يليس الفلانسيه يدعم يليس الفلاني هكا يدعم يليس الفلاني شيء مولانيس هذا روحن نتاي زرات سيكان غير سنيت سيكان رايد سيكان هذا روح ندارني كيف تلا مثلا دنتان تسيماني سيني نتات غادي تدو شحال يدس فوالا تيكون ان شاء الله باذن الله تهضروا كيقري فيديو اللي يسدون في لاسن باذن الله باش نزر ندير لها الخطا والصواب ندير لها يعني ندير لها الغلطه ندير لها ندير لها نوغورا ندير لها باش نزر يهبطرين نخدمها كي ونعنا غادي نخدمها ونعرا ومن بعد نهضر فيني ونعرا باش نجانب في اللاس نخدمها راه غادي نهضر فيني ونعن ويعلم باللي ناخذ اين تهضر هكا تهضر بيبريكان وانما البحث العلمي مسلين دي مسلين العلماء او ندينا سبحان الله ماشي كان هكا الهوا كان هكايا وما الا لا كان العباد مثلا اقفل نرى نطرح هكا وين هدنينا كايا الشغل كل يوم العقليات كل يوم الرايس يمكن نتقدروا كيف الرايات نتقدروا كيف العقليات سبحان الله العظيم ولكن يكون يعلم الشفوت باللي اين دينا هكا باذن الله يعني ذين الله يمكن سقارنا كني وفقا فلاس العلماء لنس فلاس البحوث لنس فلاس التجارب لنس فلاس الاحصائيات لنس فلاس يعني الدراسات تم قرانين يعني في الامور ان شاء الله تهضر باذن الله سبحانه وتعالى ومن بعد تقيم غير العبد ما يطبقنا ويطبق راه ويد الشغليس طبق باذن الله تفضل النتيجه تفضل الغله ما تطبق ذين دنياك ان شاء الله تنجح الزيكس وتطبق ضرر ويد الشغل كالعبد كل يوم الشغليس الله المستعان ولكن ان شاء الله غنوفق ربك لما يحبه ويرضاه اللهم امين يا رب العالمين ولهذا ان شاء الله تراجع يسقسينون ناخذ اما اليوتيوب كمثلا الفيديو ما كومونت يعني لي كومونتير لا فيديو مثلا دفع يسقسين دينا ناخذ الفيسبوك ناخذ ميسنجر هاد الشيء عيون سقسي وسقسينا هاد الشيء ان شاء الله تجاوب فلاس
قلي فيديو إيدي سدون خاطر تونا كلي لا فيديو إيدي سدون شلا تهضر مثلا في الخطوبة في الخطوبية هكا تهضر في الخطوبية في لي فيديو إيدي سدون تفصلها أم كي تلاق الخطوبية أم كي تنجح الخطوبية يعني أقشيش ما دي خضب الخطوبية لا تنجح اللي ما يغطى قشيشتاي بإذن الله غادي ينجح بزيز نعطى قشيشتاي ما يسد يونا تخضب يطبق الأمور يا لدينا غاك إن شاء الله بإذن الله تنجح كزواجيس لن يقدما هذا يخدم يوان باشو خاطر ما إلا تنجح الخضوبية تونع ما تونع الخضوبية عن بلي زواج هذا يونع ما تتوع الخضوبية زواج هذا يروح سبحان الله العظيم كتفكر خلال الأمور تخمر خلال لي ديطاي هكايا هاد هضرة في لاسنس ولا عبد غادي يسقسي وتستحي طريق الأمور هي سقسي في مانك يعني لا حياء في التعلم يعني الأمور ولاش الحياة باش هادي السين يون الأمور كامية وبالجيل قد يسين خاطر كل ما عمالة تسينو كل مرة تصفنينو ديك العلاقة الزوجية ديك كل مرة تعيش لهنا كل مرة تسينو المهارات لي كومبيتونس هنا الفنونية كل مرة تسل هنا وخامك هذه تيلي الخير قرب لن تعيش الملائكة يعني سبحان الله ولا شو كل ديفو ولا شو كيف ولكن مما إلا المشكل الأخيرة أني السين كنا نعالج أني سين جوجل كانت نعالج بكل سهولة بإذنه سبحانه وتعالى هكا نشتي إن شاء الله يبغاو دينا على كل حال ضد الهضرة في الخطوبية مكي قلق نشوف الخطوات نشي اللي قدما أنا نبذو وش يقدمني من زا أنا نبذو باش ما نحد نخضب من هون يقلقنا دخضبة يعني أنت ثمطوط أنت تقشيش تقلق واحد خضبة من هو مثلا تقشيش دعني كيث مرد ديسيون على العرس منها قبل منه قبل غرا أم كذا الخدمة أم كذا على الموايد اللي علي تنغديريت نعطيد اللي علي تنغديريت سبحان الله اسكو ويك تدونا كمثلا منك يعني تدون كسيني دسن اسكو ونع واشتين ونعرا اسكو الصح ما يعني لعب الدا مثلا تقشيش مثلا الصحة تيسين أو تيسين الأمور هاك بإذن الله تعالى لي فيديو دي سدونا كويس إن شاء الله تنسين سورتو ويديك بغانا نخضبن أو يدي خضبن الأمور هذه ننفع مليح بإذنه سبحانه وتعالى لكن أنا كنت جا لا فيديو دي سدون إن شاء الله وفق ربي الإصلاح ربي الأمور نعاكويث ويدون زوجات ندرس قربك الأزواج الصالحين والصالحات يا رب العالمين وذي زوج ندوي يساعدك ويخامن نحفظ ربك ذي يحفظ ربي الود نسن وذي ساعنا كدر يضعني كذا نحفظ ربي ونصلح ربك كويس دعم ربك خامنا كويس سلهنا الصحة يا أرحم الراحمين يا رب العالمين هذيك صار بفلنا الوباء أيام لما يقول لنا كيا أهلك يا كويس تصبح ضربة كويس في الإنسانية يا ربك ديوس هذا يروح بفيها إن شاء الله يا رب العالمين ديس عجل ربي الرحيس ديس عجل ربي الرحيلس اللهم آمين يا رب العالمين وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وسلم كثيرا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.